بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحمن يا رحمن يا رحمن. اللهم إني أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، خير هذا اليوم وفتحه ونصره وبركته وهداه. يا رحمن يا رحمن يا رحمن. اللهم اجعل أفضل هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. أسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي بصري نورا، وفي سمعي نورا، وعن يمني نورا، وعن يساري نورا، وفوقي نورا، وتحتي نورا، وإمامي نورا، وخلفي نورا، فاجعل لي نورا، وأعزم لي نورا. اللهم أعطني نورا. يا رحمن يا رحمن يا رحمن. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحمن يا رحمن. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.